ازاي نخلي البدله عندنا تعيش سنين؟ مشكله موجوده جدا عند ناس كتيره مننا ان البدل اللي بيجيبوها بتتبهدل معاهم بعد وقت صغير جدا، فبيضطروا ان هم يجيبوا بدل جديده، خصوصا لو شغلهم او حياتهم معتمده على البدل بشكل اساسي. وطبعا زي ما انتم عارفين البدل دلوقتي غاليه جدا جدا جدا، واحنا مش حمل ان احنا نقعد كل شويه نشتري بدله جديده. فعشان كده الفيديو ده هنتكلم على الحاجات اللي ممكن لو عملناها تطول فعلا من عمر البدله وتخلينا مش محتاجين ان احنا نجيب بدله كل شويه. الغلطات اللي احنا ممكن نكون بنعملها في ده حاجات احنا ممكن ما كناش حاسين بيها، بس فعلا الحاجات دي بتاثر على عمر البدله وبتخلي البدله دايما معرضه ان هي تبوظ ولونها يتغير وتتبهدل، ودي مش الطف حاجه طبعا في البدله. ولو اول مره تشوفني، انا اسمي احمد وبعمل فيديوهات عن الفاشن واللايف ستايل والبرفيومز. اعمل فولو او سبسكرايب للشانل عشان يوصل لك فيديوهات زي الفيديوهات دي، ويلا بينا نبدا. اعتقد ان اول حاجه دي هتبقى حاجه صادمه جدا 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 ليكو، ان انت ما توديش البدله كل شويه عند الدراي كلين عشان تتغسل. حد هيقول لي طب ازاي ما اوديهاش عند الدراي كلين؟ طب ما هي لازم تتنضف، طب ما هي لازم اغسلها. هقول لك لا، هو انت مش كل ما تلبسها هي بتتوسخ اصلا وبتتبهدل، مش لازم كل ما تلبسها مره توديها عند الدراي كلين وتغسلها. ده الفابريكس بتاعت البدله هتتبهدل، لان الفابريكس بتاعت البدله مش زي مثلا التيشيرت ده هي تقيله، لا الفابريك بتاعت البدله خفيفه جدا وبتبقى رقيقه، فالغسيل الكتير والصابون والميه الكتير فعلا بيأثروا على عمرها وبيأثروا على القماش نفسه اللي فيها، وبيخلوه سواء بقى لونه يتغير او ان هو يبقى مكرمش وما يتكويش في الهدوم وهكذا. بس طبعا ده مش معناه ان انت ما تغسلهاش خالص، اغسلها كل مثلا 5-6 مرات تلبسها فيها. انت كده كده البدله بتبقى لابس تحتها قميص، فالجاكيت ما بيبقاش معرض كتير للعرق، صعب ان هو يبقى فيه عرق. نفس الموضوع بالنسبه للبنطلون، بس حاول ان انت ما تغسلهاش كل مره. طبعا طبيعه كل جسم فينا، انا عارف كل واحد بيعرق بطريقه مختلفه، بس فعلا كل مره دي بتاثر فعلا على عمر البدله. الحاجه الثانيه اللي ممكن تخلي عمر البدله اللي عندك تطول ان انت يبقى عندك اكتر من بدله تبدل ما بينهم، بدل ما تلبس بدله هي البدله كل مره. لا، انت مثلا ممكن لو انت بتشتغل في بنك مثلا او في شغل المفروض يبقى مطلوب منك انك تلبس بدله، ممكن في الاسبوع تلبس بدلتين او 3 بدل، وتقعد تلبس ال3 بدل دول كل اسبوع. في اخر الشهر هتلاقي نفسك لبست البدله دي 3 مرات مثلا، فده هيخلي البدله تقعد معاك اكتر من سنه كمان، وهتغسلها مثلا كل شهر او كل شهر ونص مره، فهتلاقي ان الموضوع فعلا بينجح معاك. طبعا ده ليه مميزات تانية، ان انت بيبقى عندك اكتر من بدله فبيبقى شكلك مختلف باستمرار. انا عارف ان هي الطلعه الاولانيه بتبقى صعبه شويه في الفلوس، بس فعلا ده هيحافظ لك على البدله اللي انت جايبها وهيخليك ما تلبسهاش كتير، فبالتالي هتعيش معاك مده اطول. ثالث حاجه ان انت لما تيجي تقعد مده طويله، لو انت في شغل مثلا، اقلع الجاكيت. ليه تقلع الجاكيت؟ اولا لان انت لما بتقعد على الجاكيت نفسه فبيتكرمش مده طويله، الفابريكس نفسها بتبقى مضغوطه بشكل ده، بتقعد 5-6 ساعات مثلا لو عندك ميتنج، او لو انت قاعد على المكتب بتاعك، او لو انت قاعد مثلا تشتغل خدمه عملاء، ايا كانت الحاجه اللي انت بتعملها، فده بيبهدل الجاكيت بتاع البدله جدا وبيخليه شكله ولونه يختلف. طبعا بيعرق لان انت تبقى قاعد عليه، فده بيخليه عرضه ان هو يعرق ويتوسخ كمان. فحاول ان انت تقلع الجاكيت وانت بتقعد مده طويله، او لو انت كمان سايق العربيه راجع مشوار طويل، اقلع الجاكيت وحطه جنبك واقعد عادي كده، حتى هتبقى مرتاح اكتر وانت من غير الجاكيت. الحاجه الرابعه اللي هنتكلم عنها هي ان انت تستخدم علقات مناسبه علشان تخلي البدله متعلقه بشكل ما يبهدلش الكتاف بتاعها، وفي نفس الوقت تبقى مستقيمه زي ما هي. طبعا انتوا عارفين العلاقات انواع، في بلاستيك، في خشب، وهكذا، ولكن النوع المفضل او النوع اللي دايما الناس بتنصح بيه البدله تتعلق عليه، يا اما العلاقات الخشب اللي هي بتبقى واخده وضعها ويبقى فعلا الجاكيت بيبقى واخد حجمه فيها كويس، يا اما العلاقات البلاستيك الكبيره اللي بتبقى موجود في محلات البدل المعروفه، دي برده بتحافظ على البدله وبتخلي الكتف مظبوط وبتخلي البدله نازله حته واحده. العلاقات الرفيعه فعلا مش بتبقى الطف حاجه، لان هي بتخلي البدله تبقى مكرمشه وبتبقى مش مظبوطه فعلا، ده غير ان العلاقه الكبيره بتبقى واخده حجم البدله فعلا وبتبقى محافظه عليها. اخر حاجه هنتكلم عنها ان انت ماشي في الشارع، حاول ان انت ما تشيلش الجاكيت بتاع البدله على ايدك، ده هيخليه يتبهدل اكتر. حاول انت تشيل شنطه مثلا فيها، لو انت بتحب تشيل حاجه في ايدك وانت ماشي، شيل شنطه، شيل اي حاجه ثانيه، لكن وانت ماشي في الشارع البس جاكيت البدله، ما تقلعوش وتخليه في ايدك، لان انت هتبقى اولا تاني، ثانيا هيبقى معرض ان هو يتبهدل اكتر، ثالثا ايديك هتبقى عرقانه، ايديك مش هتبقى نظيفه ايا كانت الحاجه، فده هيخلي ان عمر البدله برده والجاكيت يقل مع الوقت. طبعا كل ده مهم جدا، بس الاهم ان انت البدله انت تبقى جايبها قماشها فعلا يبقى بيستحمل معاك. ما تجيبش بدله شتوي قماشها تقيل تلبسها في الصيف، لان هي هتعرق بسرعه فبالتالي هتتوسخ بسرعه. في نفس الوقت في الشتاء ما تجيبش بدله خفيفه مش هتبقى لايقه على شكل الشتاء، وفي نفس الوقت هتخليك تسقع كتير. وبس كده، هي دي ال5 أو 6 حاجات اللي لو عملناهم اعتقد ان هم هيطولوا في عمر البدله شويه، وهيخلونا ان احنا ما نبقاش مضطرين نشتري كل شويه بدله جديده. اعمل لايك لو عجبك الفيديو، وما تنساش تعمل لي فولو او سبسكرايب عشان يوصلك فيديوهات جديده زي الفيديوهات دي، وما تنساش تعمل لي فولو على انستجرام، بنزل هناك حاجات جديده كل يوم. سلام.